بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم أخواتي في الله إلى قناتي وقناتكم قناة متعة الأكل الصحي. اليوم إن شاء الله نتناول موضوع حساس ومهم للغاية، نظرا إلى أنه مجموعة كبيرة من الناس تعاني منه في صمت، وهو يخدم في صمت ولا واحد يجيب له الخبر. على هذه حبيت اليوم نسلط عليه الضوء. الموضوع هذا هو مقاومة الأنسولين. كما راكم تشوفوا في حياتنا اليومية الكثير والكثير من السكريات بجميع أنواعها، إما سكريات بسيطة، إما معقدة، إما سكريات طبيعية اللي موجودة مثلا في الفواكه ولا موجودة في بعض المواد، إما السكريات المصنعة اللي هما المحليات اللي موجودين في تقريبا مجموعة كبيرة من الصناعات الغذائية. إذا كان نتوما من الناس اللي كنتوا عندكم كما يقولوا مشكل تاع هذا السكر في حياتكم، الموضوع هذا راح يكون يهمكم بزاف. تخيلوا نتوما مجموعه هائله من كما يقولوا الكوكا، الياغورت، الحليب، لي بات، البطاطا، خاصه البطاطا حنا في الجزائر تقريبا الناس ما تستغناش عليها، النشويات، النشا يتحلل لي سكر. علاش هضرنا على هذا المشكل؟ العديد الناس يهضروا يقولوا باللي رانا تعبانين، نحسوا بالتعب، نحسوا بالاعياء، نحسوا عدم القدره على التركيز، نحس روحنا دائما فشلانين، خاصه مور ما ناكلو، نحس روحي دائما جيعان، مالغري ناكل نحب نزيد ناكل، اي بورطون ناكل حاجه حلوه. هذيك الحاجه الحلوه هي المشكله، هي اللي تخليك دائما هكذا. وراح نجول تفاصيل في هذا الفيديو ان شاء الله. الناس اللي عندها البطن بارز حتى لو كان يكونوا رقاق، الناس اللي عندهم ان سوربوا معناتها سمان شويه، الناس اللي زوبيز اللي سمان بزاف، الناس اللي عندهم الكحوليه في مناطق معينه من الجسم خاصه حول الرقبه وفي الجلد اللي فوق المفاصل تاع الاصابع، يلقاو رواحهم يعني ماشي هادو الناس زايدين هكا طول حياتهم، مي لا كانوا هكا ومن بعد على غيله كما يقولوا ما كانوش هكا في الاصل، بصح تبدلوا مع الوقت تبدلوا. الناس اللي عندهم الزوائد الجلديه خاصه حول الرقبه، هادو ما كامل اعراض تاع مقاومه الانسولين. باش تفهموا كيفاش نلحقوا لهذه المشكله جبت لكم هذا الشكل. شوفوا والله ما لقيت احسن من هذا المثال اللي نبين لكم به كما يقولوا المشكله كيفاش تتطور. هذه لابوات اللي راكم تشوفوا فيها هي عباره عن لعبه تاع اطفال، لكن باللعب ان شاء الله نتعلموا ونستمتعوا. الخليه تاعنا بعد ما يجيها السكر، احنا ناكلوا السكر عادي يروح في الهضم يولي جلوكوز. الجلوكوز هذا هو لو كاربيرون، هو الوقود تاع الخلايا تاعنا، هو اللي نقدروا احنا نمشوا به ونكونوا ملاح في الدنيا هذه ونديروا نشاطاتنا. كيفاش باش يتحول لنا الى مشكل؟ اذا في الحاله العاديه الخليه ديالنا عندها دي بور كما نقولوا، هذوما امثله فقط اللي تحلهم باش يدخل لها هذا السكر. اذا في المثال تاعنا السكر هو هاد لي ليغو، راح نديرهم كمثال فقط. السكر هو هاد لي ليغو، والخليه هي هاد لابواط، والانسولين هو اللي يجي يدقدق، هو المفتاح اللي يجي يدقدق للخليه باش تحلوا هاد اللي راكم تشوفوا فيهم. انا مثلتهم بهاد اللعبه. في الحاله العاديه نتناولوا السكر يتحول الى جلوكوز، يجي الخلايا عن طريق الانسولين، والخليه تستفاد من الجلوكوز تاعها، ونعاودوا نغلقوا وصغت لا. وهاد الخلايا هما معظم جميع خلايا الجسم، وخاصه المخ، الكبد، العضلات. بهذه الطريقه تلقاو الانسان اللي عنده سكر قليل في حياته يكون نشيط، عضلاته جيده، لانه علاش عنده طاقه، يعاود يغلق اي تو فا بيان. هذه في الحالة العادية. الحالة الغير عادية هي التناول المفرط للسكريات 24/24، 7/7، 12/12، عام، عامين، 3، 4. الأمر راح يولي بهذه الطريقة كل يوم بهذه الطريقة. شوفوا نتوما نسبة السكر اللي كاينة في الخلية، وكل دقيقة الانسولين يجي ليها يطبطب لها باش تحلو. في كل مرة كاين سكر حلي، باسكو البنكرياس نهار يشوف كاين السكر مباشرة يبعث الانسولين ويقول له ادي السكر هذا صرفه لي. ما لازمش يكون عندي اكثر من 1 غرام، اكثر من 1 غرام باغ لتر دو سان، ما لازمش يكون عندي اكثر من 1 غرام في الدم. اذا واش يدير الانسولين؟ يجي يطبطب على الخلايا العضليه ولا الخلايا تاع الكبد ولا اي خلايا. حلوا باش نعطيكم السكر يلحق واحد الوقت الخلايا هذوما يقدروا يريزيستو صافا. بصح الا كان زدنا على الحد ديالنا، شوفوا واش يصرى الخليه تتشبع بالجلوكوز، وكل دقيقه الانسولين يجي يقول لها حلي، تولي دايره هكا ديبوردي، خلاص
امبوسيبل. تخيلوا نتوما واحد عند راسكم كل دقيقه يدقدق لكم حل، يدقدق حل، يدقدق حل، اي حل راهو عندي سكر لازمك تخزنه، لانه الانسولين سي اون هرمون دو ستوكاج. صح الانسولين هرمون جيد الا كان استعملنا السكريات بصفه عاديه، لكن الانسولين راح يتحول الى هرمون تخزين الا كان درنا هذا المشكل. هذا كاع سكر تخيلوا نتوما في الدم. البنكرياس لازم يدير حل، يقعد غير يفرز في الانسولين. شوفوا الحاله تاع الخلايا تاعنا ديبوردي دو غلوكوز، ديبوردي دو سكر، خلاص بزاف. واش تولي دير؟ ما تسمعش. يجي ليها يقول لها حلي، تقول له سي بون جي بلو دو بلاص، ما عنديش بلاصه انايا، خلاص. يبدا التخزين، يبداو الناس يسمعنوا، يخزنوا في كرشهم، يخزنوا في كتافهم، يخزنوا في رجليهم، يخزنوا بارتو بارتو بارتو. النتيجه هي انه البنكرياس يلحق لواحد الحد يولي خلاص لا يفرز، لا يفرز. خاطر علاش ما يفرزش الانسولين؟ لخاطر خلاص كملنا له كامل الانسولين ديالو، على خاطر بزاف كثرنا السكريات. واش يصرى؟ يقعد دائما السكر كاين في الدم، وتقعد دائما السمنه، الخلايا معمرين، ويقعد البنكرياس بدون قدره على انه باش يريقلي كاع هذا الحد، وهذا هو السكري من النوع الثاني. دونك باش ما نلحقوش للسكري من النوع الثاني ما لازمش نهملوا الفتره اللي تجي من قبل السكري، لانه السكري مرض يجي بالعقل يتطور غير بالعقل. من داك بين لو بريديابات يعني بين مقاومه الانسولين والسكري 10 سنين 15 سنه، على حساب حنا كيفاش نتعاملوا مع السكر. هذه هي الحاله مالوغوزمون تاع الجسم ديالنا. اذا واش هي الحاله اللي لازم نديروها؟ واش هما الحلول اللي لازم نلقاوهم؟ كيفاش لازم نمشوا مع الجسم تاعنا باش نشوفوا رواحنا؟ الا كان فينا كاع هذوك العلامات اللي قلتهم انا من قبل، التعب والجوع وهذه ما علينا الا نروحوا نديروا دي زاناليز. واش هما لي زاناليز اللي نعرفوا بهم بلي حنايا عندنا لا ريزيستانس على الانسولين؟ اول حاجه لا غليسيمي اجا، يعني نقيسوا السكر تاعنا وحنا صايمين. الا لقينا السكر ديالنا بين 0.7 وبين 1.05 غرام، هنا رانا في الحاله العاديه الحمد لله. الا لقينا السكر تاعنا اكثر من غرام فاصل 26 مرتين خلال 15 يوم حنا نقيسوه فيه، هنا مع الاسف هذا السكري ديجا الى هذا انسان ديجا ديابيتيك. الناس اللي رانا نهضروا عليهم اليوم هما الناس اللي عندهم السكري ديالهم بين 1.05 الى 1.26، كل ما يقيسوا يلقاو 1.10 1.11 1.12. هادو ما كيروحوا يقيسوا، يقولوا الطبيب يقولوا نتايا تو ني با ديابيتيك، انت ما راكش ديابيتيك، بصح لازم دير شويه حركه، لازم تنقص الماكله، لازم تنقص السكر، يعطلو نصائح. اسك هكذا سا سوفي؟ نو سا سوفي با، باسكو كاين حاجات واحده اخرين اللي راهم يكونوا في الخفاء واللي احنا ما ندوزوش عليهم واللي ما نديروش اهميه حتى نطيحوا في السكر والعياذ بالله. سي بور سا ننصحكم باش ديروا دوطخ اكزامان كومبليمونتير، يعني لو بيلون ليبيديك. نروحوا عند لا فارماسي ولا ندوموندو للطبيب تاعنا نقولوا اعطينا ان بيلون ليبيديك، حب يقول نقيسوا فيه لي تريغليسيريد، لي اتش دي ال ولي ال دي ال، الدهون الثلاثيه نلقاوهم طالعين. لي تريغليسيريد الكوليسترول الضار اللي هو ال دي ال نلقاوه طالع، والكوليسترول النافع اللي هو الاتش دي ال نلقاوه هابط. هذا سي ان بيلون نزيدوه مع الاولاني اللي درناه. مع لا غليسيمي اجا نديروا ليموغلوبين غليكي الاتش بي ا ان سي، هذايا اللي يعيطوا السكر تاع 3 شهور، هذا التراكمي. الا لقيناه بين 5.7 الى 6.4 حنا اوني بري ديابيتيك، يعني عندنا لا ريزيستانس على الانسولين. شكون هي اللي نقدروا نديروها؟ نديروا لو اش جي بي او، هذا الاناليز يديروه في لابو باش يعرفوا هذاك الانسان اسكو ديابيتيك ولا نورمال ولا ريزيستون على الانسولين، مقاوم للانسولين. الا كان السكر تاعنا اكثر من 2 غرام هذا انسان راهو في لا ريزيستانس على الانسولين، راهو في المقاومه. كامل هاد لي زاناليز ما راكمش مطالبين باش تفهموهم ولا باش تشرحوهم وحدكم، لانه الحمد لله عندنا اطباء يقدروا يفهموكم تري تري بيان. اذا تروح للطبيب ديالك يعطيك هاد لي زاناليز ديرهم، ولا تحب ديرهم وحدك وتديهم للطبيب ديالك يفهمهم لك تري تري بيان. حاجه واحده اخرى لو تور دو تاي، نقيسوا محيط الخصر. الا لقيناه اكثر من 95 سنتيمتر عند المراه عرفوا كاين، ولا غير كاينين حتى 80 يقول لك هذا ديجا سي اون ريزيستانس على الانسولين. حتى 80 سنتيمتر الاطباء يشوفوها بلي سي اون ريزيستانس، مقاومه للانسولين. الا كان لقيناه اكثر من 95 سنتيمتر عرفوا بلي هذه سي اون ريزيستانس، هذه مقاومه للانسولين.
عند الرجال الا كان اكثر من 100 سنتيمتر هذه سي اون ريزيستانس على الانسولين. هادو كامل نزيدوا لهم ان اكزامان اللي هو السي ار بي. سي ار بي هذا يعطينا كما يقولوا اذا كان طالع هذا تاني، هذا سي ان سوجي، هذا الانسان راه يدير مقاومه للانسولين. هاد لي زيكزامان كامل دوهم وروحوا الميدسان تاعكم وكونفيرموا مع الميدسان تاعكم. الا لقيتوا رواحكم فوزات ريزيستون على الانسولين ما عليكم الا تتبعوني في لا بروشين فيديو، باسكو الحمد لله رب العالمين الناس اللي عندهم لا ريزيستونس يقدروا يفيتيو ديابيت طول حياتهم، عمرهم ما راح يكونوا ديابيتيك. هذه حاجه مليحه، بصح لازم يتبعوا بعض الريجيمات وبعض الارشادات وبعض النصائح في التغذيه باش يعيشوا كما يقولوا بقيه حياتهم نعمه، ما ياثر عليهم حتى شيء وما يكونش عندهم لي كومبليكاسيون تاع البري ديابيت هذا، ما يتعرضوا لا سكري ولا امراض قلب والشرايين ولا اي امراض من اي نوع. اذا كنتوا مهتمين ديروا هاد لي زاناليز، ولا لقيتوا روحكم لا قدر الله عندكم لو بروبليم هذا ولا اي واحد في اقربائكم ابنائكم ازواجكم امهاتكم ابائكم لقيتوهم هكذا، تبعوني في لا بروشين فيديو ان شاء الله نعطيكم الحلول المفصله لهذه المشكله. تهلاو في روحتكم اخواتي، لكن حاجه كيما العاده ما درتهاش ذكروها لي. الى الملتقى وفي امان الله.